ما تنساوش انكم تتابعونا على الصفحه ديالنا على الفيسبوك كيف ما كتلاحظوا في الصوره باسم فؤاد إيميمي. اللي عنده شي استفسار او شي سؤال مرحبا بكم. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناة فؤاد إيميمي، قناة متنوعة تقدم فيديوهات تحفيزية، فيديوهات في تنمية الذات، فيديوهات في الكوميديا، فيديوهات في علاقات الحب والعلاقات العاطفية. نبرز من خلال هذه القناة أو من خلال فيديوهاتنا التي نقوم بتنزيلها على هذه القناة في تقوية شخصية الرجل وتقوية شخصية المرأة كذلك، وفي اكتساب مهارات وطرق وأساليب جديدة من أجل تطوير الذات والقدوم بها إلى الأفضل، وعدم الخضوع لأي شكل من الأشكال الذي يمكن أن يأتي أو يأتينا ببصيص من الضعف داخل الجسد أو داخل الروح. لذلك إذا كنت أول مرة تشاهد هذه القناة، يكفينا شرفا أن تنضم إلى عائلتنا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل خاصية الجرس لكي يصلكم كل جديد إن شاء الله. لذلك سأحاول جاهدا أن أتكلم باللغة العربية الفصحى، وأنا جد مفتخر بكل الأصدقاء الذين يأتون من دول مختلفة ويقومون بتعليقاتهم الجميلة ويقولون فؤاد مواضيعك جيدة شيقة، لكن فقط حاول أن تتكلم باللغة العربية الفصحى. لذلك لكم ذلك، وحاولت أن ألبي طلبكم ذاك. لذلك الإنسان الذي لطالما يكون معنا في علاقة حب أو علاقة خطوبة أو علاقة صداقة أو علاقة قرابة، هذا الإنسان يكون في بداية العلاقة تكون هناك رسائل كثيرة، مكالمات كثيرة، تكون هناك ميساجات كثيرة، تكون هناك حديث وأخذ وعطاء في العلاقة وفي الكلام. لكن سرعان ما نتعرف على بعضنا البعض ونقع في حب بعضنا البعض، نجد أحد الطرفين سواء أكنت أنت أو ذلك الشخص الآخر تجده دائما أو سرعان ما يكتشف أنك تحبه يضعك ضمن خطة الاحتياط، وتجد أن هذا الإنسان لم يعد يبالي لك أو لك. في هذا الفيديو سأتكلم على كلا الصنفين، ذكور وإناث، رجال ونساء. لذلك فكلامي لن يكون فقط مركز على فئة معينة، ولكن سيكون على كلا الفئتين أو على كلا الجنسين. لذلك فتلك الفترة الأولى منذ بداية العلاقة تجد أن ذلك الإنسان يتكلم معك بشغف، يتكلم معك بشغف، يتكلم معك بطيبوبة كبيرة، بحب كبير، يبرز مدى اهتمامه لك أو لك. لكن سرعان ما تقع في حبه تجد أن هذا الإنسان تغير 180 درجة، بل 360 درجة. لم يعد يبالي بمشاعرك، لم يعد يبالي بما تشعر به، أو لم يعد يبالي بأحاسيسك الصادقة تلك. فهذا ما قد يجعل الإنسان يزيد ويمكن أن يزداد افتخارا وعزة بنفسه ويقول أنا ويشكر ويمدح في نفسه. هذا أو هذه الثقة في النفس التي مزروعة في ذلك الشخص أنت من منحته إياه. نعم، أنت أو أنت من منحتم ذلك الشخص تلك الثقة في النفس، لأنه لم يعد يعمل أي مجهود من أجلك، لم يعد يعمل أي مجهود من أجلك. فتخيل معي أنك أنت أو أنت تريد شراء مثلا سماعات لهاتفك النقال مثل هذه مخربقة بعض الشيء أو مشتبكة، تحاول شراء هذه السماعات من إحدى المحلات التي مثلا تقوم ببيع سماعات من الطراز الرفيع أو من شركات عالمية. فتجد ثمن هذه السماعات ثمن باهظ، مثلا 300 دولار. تجد أن مثلا ثمن هذه السماعات 300 دولار تجد، فتقول هذا الثمن باهظ، فتذهب وتعمل ليل نهار، وتعمل ليل نهار كما قلت، تقوم بقرض من أبيك أو من أمك أو من أحد أصدقائك أو أختك أو أخيك.
فتشتري تلك السماعات، يعني وضعت كل ما في جهدك من أجل أن تقتضي أو تشتري هذه السماعات. لكن سرعان ما أصبحت هذه السماعات ملكك الخاص أو ملك لك أو لك، فتضعها جانبا وتفكر دائما في أن تقتني شيئا جديدا، شيئا أغلى من هذه الأشياء. لماذا؟ لأننا نحن البشر بطبيعة الحال نحب التحديات. فهذا هو الخطأ الذي ترتكبه أنت أو أنت. فأنت هو هذه السماعات، يعني هذا الإنسان سرعان ما تدخل إلى حياته أو تدخلين إلى حياته وتعطيه ذلك الحنان وتعطيه وتمنحه ذلك الحب والطيبوبة والمشاعر الصادقة، إلا أنك تجد أن هذا الإنسان لم يعد يكترث لك لا لاتصالاتك، لا لرسائلك على الواتساب، لا لرسائلك على الميسنجر، لا لرسائلك على السناب شات أو على الانستغرام. تجد هذا الإنسان ذهب باحثا عن هدف آخر. لماذا؟ لأن الهدف الذي كان يبحث عنه في الماضي ألا وهو أنت حققه، وضعه في جيبه أو في حقيبته، فالآن ذهب لكي يكتشف هدفا آخر ليحققه، كذلك ليضعه جانبا ويبحث عن هدف آخر. لماذا؟ لأن هذا الإنسان أنت من أعطيته تلك القيمة، أنت من أعطيته تلك القوة وتلك الثقة بالنفس. لذلك عند دخولك لأي علاقة كانت، سواء أكانت علاقة حب أو صداقة أو أي علاقة كانت، فلا تعطي ما لم تجده في ذلك الشخص. لن أعطيك أي اهتمام ما دمت لم أجد فيك ذلك الاهتمام. لن أمنحك تلك الاهتمام والحب والمشاعر الصادقة ما دمت أنت لم تمنحني أي شيء. يعني خطوة بخطوة، تمنحني خطوة أمنحك خطوتين، تتراجع بخطوة أتراجع بكيلومتر. هذه هي المسافة التي يمكن أن تحافظ على قلبك بها. لذلك الإنسان الذي يخطو من أجلك خطوة، اخطو من أجله خطوة، يخطو من أجلك خطوتان، اخطو من أجله خطوتان، يتراجع عنك خطوة، تراجع عنه أمتار وأمتار. فهذا هو السر، هذا هو ما يجعل ذلك الإنسان يتعلق بك دائما، ما يتصل بك دائما، ما يرسل رسائل لك. ما هي هذه الخطوة؟ هذه الخطوة كما قلت سابقا هي أن تمنحه ما يمنحك إياه. إن اتصل ذلك الشخص اتصل بك، فأنت أيضا مرة أخرى اتصل به. إذا سأل عنك اسأل عنه، إذ لم يسأل عنك لا تسأل عنه، إذا لم يتصل بك لا تتصل به. يعني حاول أن تعطي ما تراه في ذلك الشخص، لا تمنحه أي شعور أو أي حركة لم تلاحظها فيه. مثلا لأعطيكم مثل أطبقه على نفسي. ففي عملي أو في حياتي اليومية لا أعطي لأي إنسان أي قيمة فوق قيمته، ولا أمنحه أي اهتمام فوق اهتمامه المعتاد. إذا اتصل سأتصل، وإذا لم يتصل لن أتصل. فهذا ما سيجعلكم أناس يصعب على الأطراف الأخرى أن تتخلى عنكم، ويصعب عنها كذلك أن تتجاهلكم. لماذا؟ بما أنك تنتظر دائما الخطوة الأولى من ذلك الشخص، دائما ما تأتي أنت أيضا منك بعض المرات المبادرة. يقول مع نفسه أنا دائما أسأل، أنا أسأل عنه ويسأل عني، إذا ما سألت أنا لن يسأل حتى هو. لذلك أخاف أن أخسر ذلك الشخص. يقول مع نفسه ويخمن مع نفسه أنه في أحد الأيام يمكن أن يستيقظ ولن يجدك. وفعلا هذا ما يحصل لهم، يفكرون هكذا، يقولون إذا لم نتصل نحن فهو أيضا لن يتصل بي، فهو أيضا لن يفكر بي، فهو أيضا لن يمنحني أي شعور أو أي حب. لذلك دائما ما تجدوني في أي فيديو أقول لكم لا تعطوا مشاعركم وحبكم بنسبة 100%. فدائما امنع 10 أو 20%، واترك 80 أو 90% لنفسك، لعائلتك، لإخوانك، لأصدقائك. أما العلاقات
فدائما ما اعطي فيها 20% 30% إذا ما كنت أنت واثقا في ذلك الشخص. يعني إذا كنت أنت غير واثق في ذلك الشخص، علاقتكم في البداية، فحاول لكي تكتسب ذلك الشخص وأن تجعله دائما يخضع لك، أن تمنحه ما يمنحك إياه. طبق هذه الخطوة وكن على يقين أنك ستكون دائما الرابح، ودائما أنت الشخص يعني المحبوب بينه وبين نفسه. لذلك انتهى الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس ووضع تعليقكم المحفزة في صندوق التعليق، وسأناقش معكم كل تعليق على حدة. ولا تنسوا أن تذكروا لي كل واحد منكم من أي بلد هو، أو من أي البلدان العربية التي تتابعنا، أي دولة أنت، أو إذا كنت من المغرب فقل لي كذلك من أي مدينة تتابعني. إلى ذلكم الحين أقول لكم لا تنسوا 3 أشياء: نفسك، أمك، أبوك. السلام عليكم.